Définition. La valeur absolue d'un nombre réel x sera notée valeur absolue de x est définie par valeur absolue de x est égale à x si x plus grand que égal à 0 et moins x si x plus petit égal à 0. الفالور ابسوليو هذا اللي احنا اخذينه السنه الماضيه عم برجع له من الصفر للي احنا معوزينهم بس. اكزامبل فالور ابسوليو دو موان 3 لانه الموان 3 نيجاتيف بشيل الفالور ابسوليو وبضربها بموان لانه بس تكون الاكس نيجاتيف بشيل الفالور ابسوليو وبضرب الاكس بموان بصير موان اكس. كرمال هيك طلعت موان 3 ايجال ا 3. فالور ابسوليو دو 5 اي بوزيتيف لانه بوزيتيف بشيل الفالور ابسوليو بتركه مثل ما هو. لاحظوا هون لانه الاكس بلو جران كو ايجال ا 0 شلت الفالور ابسوليو بيبقى جوابها اكس. هون راسين فالور ابسوليو دو راسين دو 2 موان 1 راسين دو 2 اي ابري 1,4 موان 1 يعني نمبر بوزيتيف لانه بوزيتيف بشيل الفالور ابسوليو بدون ما اغير شيء. بينما هون فالور ابسوليو دو 3 موان بي هي 3,14 يعني 3 موان بي هي نيجاتيف نمبر نيجاتيف لانه نمبر نيجاتيف بشيل الفالور ابسوليو وبصير عندي موان 3 بلس بي يعني بضرب ب موان جوا بضربها بموان كل الجوات الفالور ابسوليو بضربها بموان بصير موان 3 بلس بي. اكزامبل تاني فالور ابسوليو دو اكس 2 موان 3 اكس بلس 2 لحتى لي شيل الفالور ابسوليو من هون اكيد انا بكون بحاجه لحتى لي شيله اذا بدي اعمل فاكتوريزاسيون مع اكسبريسيون تاني مثلا زائد شيء تاني المهم بكون بحاجه اني شيل الفالور ابسوليو. كيف بشيله؟ لازم اعرف السين اللي بقلبها لهي اللي جوا كلها سوا وهيدي مثل ما شايفين هي اكسبريسيون دو ديجري 2 للسبب بعمل لها تابلو دو سين مثل ما شايفين هون a بلس b بلس c ايجال a 0 يعني عندها الراسين a و c sur a يعني 2 فهذا التابلو دو سين بحط a و 2 هن الراسين سينو كونترير دو a ايجال a يعني بوزيتيف عفوا ميم سين دو a يعني بوزيتيف سينو كونترير دو a ميم سين دو a. هلا الفالور ابسوليو دو x 2 موان 3 x بلس 2 صار في يشيل الفالور ابسوليو تطلع هي ذاتها x2 موان 3 x بلس 2 امتى لما تكون هاي الاكسبريسيون بوزيتيف يعني امتى هاي الاكسبريسيون بوزيتيف يعني لورسك x بلو بيتي كو 1 et lorsque x plus grand que 2 كرمال هيك كتبت سي x plus petit égal à 1 ou x plus grand que égal à 2. La valeur absolue de cette expression égale à moins x2 plus 3x moins 2 ضربتها بموان امتى لما تكون الاكس entre 1 et 2 لانه بس تكون الاكس entre 1 et 2 بتكون الاكسبريسيون نيجاتيف لانه هيدي نيجاتيف بهالحاله شيل الفالور ابسوليو بضربها بموان. بروبريتي راسين كاري دو x2 ما بتساوي x نحن بنعرف راسين كاري دو 2 على بوسونس 2 بتطلع 2 راسين كاري دو 3 على بوسونس 2 ايجال 3 ولكن راسين كاري دو x على بوسونس 2 ما بنعرف اذا الاكس نيجاتيف ولا بوزيتيف كرمال هيك بتطلع فالور ابسوليو دو x كالك سوا لا فالور دو x دون r يعني حتى لو كانت x نيجاتيف او كاري بتصير بوزيتيف بس ايجال بتطلع فالور ابسوليو دو x لازم تطلع بوزيتيف لانه اذا كانت الاكس نيجاتيف تطلع موان x. اكزامبل راسين كاري دو 2 موان راسين دو x او كاري لانه في كاري هون مش دغري بحطها 2 موان راسين دو 5 انه 2 بطير راسين كاري بحط فالور ابسوليو دو 2 موان راسين دو 5 وبرجع بتاكد 2 موان راسين دو 5 هي نيجاتيف لانه الكا 2 هي راسين دو 4 راسين دو 4 اصغر من راسين دو 5 معناتها السين تبعها هي للاكبر يعني للراسين دو 5 يعني نيجاتيف لانه هاي الاكسبريسيون نيجاتيف بشيل الفالور ابسوليو وبغير السين هاي بصير موان 2 هذيك بصير بلس راسين دو 5 او بحط راسين دو 5 موان 2. اكزامبل soit ou exercice soit la fonction f définie sur R par f de x égale à cette expression si x différent de 1 et moins 1 si x égale à 1. سؤال étudier la continuité de f en 1 بدي اجيب الكونتينيتي دو f en 1 معناتها لازم اجيب limite x tend vers 1 moins et limite x tend vers 1 plus de f de x وبدي اجيب f de 1 f de 1 يعني pour x égale 1 pour x égale 1 f égale à moins 1 c'est-à-dire f de 1 égale à moins 1 بجيب limite x tend vers 1 moins et limite x tend vers 1 plus. Lorsque x tend vers 1 moins c'est-à-dire x différent de 1 x tend vers 1 moins c'est-à-dire x plus petit que 1 يعني différent de 1 كرمال هيك بعمل رومبلاسمون بهاي باخد هيدي الاكسبريسيون فبناخد هيدي الاكسبريسيون هي ذات هون ما في اعمل رومبلاسمون لانه زمنت رومبلاسمون ما بعرفها اذا بوزيتيف او نيجاتيف كرمال هيك انا بحاجه لشيل الفالور ابسوليو بالاول اذا حطيت بدل الاكس ان رح تطلع 0 sur 0 هلا بدي احط انا ان موان مش ان كرمال هيك بدي شيل الفالور ابسوليو لاقدر شوف شو بدي اشتغل لانه بدي اقدر اجمعها مع هاو لشيل الفالور ابسوليو بحاجه انا للسين تبع الاكس 2 موان اكس لاشوف اذا بوزيتيف او نيجاتيف كرمال هيك بعمل تابلو دو سين دو اكس 2 موان اكس لكون عملنا تابلو دو سين اكس 2 موان اكس عندها دو راسين وحده 0 ووحده 1 هون بكون عندي ميم سين دو ال اللي هي بوزيتيف لانه ال ايجال 1 هون سين كونترير ميم سين دو هلا صرت بعرف السين للاكس 2 موان اكس انت بتكون بوزيتيف انت بتكون نيجاتيف مثل ما ملاحظين هون
x tend vers 1 moins. لأنه ال x tend vers 1 moins c'est-à-dire x plus petit que 1. x plus petit que 1 بس أصغر من 1 بشوي. أصغر من 1 بشوي بيكون ال x2 moins x بتكون نيجاتيف. كرمال هيك هيدي الاكس 2 مو اكس هي نيجاتيف. هلا بشيل الفالور ابسوليو وبضربها بموا لانه البروبريتي هيك بتقول بس تكون هاي نيجاتيف بشيل الفالور ابسوليو بصير موا اكس 2 بلس اكس وهوديك بضلوا هن ذاتهم لانه ما فيهم فالور ابسوليو بصير اكس موا يعني صارت هاي الاكسبريسيون. هلا بعمل ريدوير وبعدين بجرب بعمل الليميت. موا اكس 2 بلس اكس 2 راحت اكس موا 2 اكس يعني صارت موا اكس بلس 1 فوق موا اكس بلس 1 تحت اكس موا 1. اذا بدي اعمل رومبلاسمون رح تطلع 0 sur 0. كرمال هيك لازم اعمل فاكتوريزاسيون لازم اعمل سامبليفيكاسيون بار اكس موا 1 فباخذ موان فاكتور فوق بصير موان فاكتور اكس مو 1 سور اكس مو 1 اكس مو 1 واكس مو 1 بتروح بفضل مو 1 معناتها سات ليميت ايجال ا مو 1 اللي هي بتساوي اف دو 1. انتبهوا ليميت اكس تون فير مو 1 عفوا ا مو 1 طلعت بتساوي اف دو 1 معناتها اف اي كونتينيو ا غوش دو 1. هلا ليميت اكس تون فير 1 بلس نفس الشيء باخذ نفس الاكسبريسيون والسبب لانه لورس اكس تون فير 1 بلس ان اكس بلي جرون كو 1 يعني الاكس ديفيرون دو 1. كرمال هيك انا باخذ هاي الاكسبريسيون بس اللي بيتغير هون لانه لورس اكس تون فير 1 بلس بتكون اكس 2 مو اكس بوزيتيف لهالسبب بشيل الفالور ابسوليو بخليها مثل ما هي بصير اكس 2 مو اكس لهالسبب كتبت هون اكس 2 مو اكس وهاي هي ذاتها اكس 2 مو 2 اكس بلس 1 سور اكس مو 1 يعني شلت الفالور ابسوليو بدون ما اغير شيء. بعمل ريدوير هون اكس 2 اكس 2 2 اكس 2 moins x est moins 2x moins 3x et plus 1 sur x moins 1. إذا بدي أعمل رومبلاسمون رح تطلع 0 sur 0 forme indéterminée. معناتها بدي أعمل فاكتوريزاسيون. فهون هلا مش عم بعمل رومبلاسمون لأنه من الأساس هي 0 sur 0. فيكم تعملوا رومبلاسمون تحطوا 0 sur 0 forme indéterminée. هلا الراسين لهي هي لأنه a plus b plus c égale 0 وحدة a وحدة c sur a يعني 1 sur 2 أو بنشوفهم على الكالكولاتريس. بصير عندي 2 فاكتور x moins 1 فاكتور x moins 1 sur 2 فوق وتحت x moins 1 بشيل x moins 1 و x moins 1 بفضل عندي 2 فوا x هي 2x وهون 2 فوا مو 1 sur 2 يعني مو 1 معناتها صار عندي ليميت x تون فير 1 بلس دو سيت اكسبريسيون اون بلاس x بار 1 لانه ما في عندي دينوميناتور بيعطيني 0 قلنا بنحط 1 بدل 1 بلس بصير عندي 2 مو 1 ايجال ا 1 1 ديفيرون دو f دو 1 كار f دو 1 pour x ايجال 1 ايجال ا مو 1 معناتها الاف ني با كونتينيو ان لانه طلع الليميت على الان موان ما بيساوي الليميت على الان بلس بس هي كونتينيو ا غوش دو ان لانه ليميت اكس تون فير ان موان دو اف دي اكس ايجال ا اف دو ان. يعطيكم العافيه.